كيف منشفي اليوم؟ ما استفتحت لهلا، غريب. الو، نعم سيدنا، واقف سيدنا، ما في شيء. شو؟ إزميز؟ وين سيدنا؟ بوادي البزاقة على طريق صنوبر؟ okay سيدنا. وقديش بدفعوا غرامي؟ 1,000,000 ليرة؟ طيب سيدنا، أنا رايح فك له رقبته هلا، bye. لا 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 لي لي. stop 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 stop، ايدك لفوق، ايدك لفوق. أنا شو عملت يا سيد تمام؟ عم بتبصبص على الإزميز يا مهووس يا بلا أخلاق. أنا بلا أخلاق؟ ولا هول عم يعملوا إزميز بالسيارة؟ أنت المهووس البلا أخلاق. يلا زبط ب1,000,000 ليرة، هيك بيقول قانون السير الجديد. قانون السير؟ بس ما أنا بالحرش، ما معي سيارة. بس أنت عم تتفرج على الإزميز اللي عم بيصير بالسيارة. يلا ادفع زبط وفل من هون لشوف، يلا لشوف. هدي هالنادور. 100، 2، 3، 4، 5، 6، 7. هاو 700 دولار. تفضل. يلا من هون، يلا من هون. شو هالبلد العجيب؟ الو، الو سيدنا. خد راحتك. شحطته سيدنا. اكيد سيدنا صار فيك تكمل الازميز على 600 مهلك سيدنا. نعم، وانا راح ضل بمحيط الحرش حتى امن لك المطرح. okay سيدنا. good luck. نيالو سيدنا. لك سيدنا شو عبضاي يا ماما. ولو خليني اشوف شوي. قلت له فيلم من هون، فيلم من هون لشوف. شعب بلا اخلاق، فيه ولا شعب ازعر.